واش كتعرف باللي كاين لاعبين عالميين من أصول مغربية ممكن يلعبوا مع أسود الأطلس؟ فالمستقبل القريب؟ واش غادي يكون عندنا نجوم كبار بحال حكيمي وزياش ولكن في خطوط جديدة؟ واش الركراكي قادر يقنعهم باش يحملوا قميص المغرب بدل منتخبات أوروبية قوية؟ بقى معنا حتى النهاية، حيث غادي نكشف لكم 5 نجوم مغاربة مزدوجي الجنسية اللي ممكن يكونوا المفاجأة الكبرى فالسنوات الجاية. وحن إلياس بن الصغير، الجوهرة المغربية. في موناكو، إلياس بن الصغير واحد من أفضل المواهب الصاعدة فالدوري الفرنسي كي يلعب مع موناكو، وكان قريب من تمثيل منتخب فرنسا. ولكن مؤخراً بدأت الأخبار كتقول أنه ميله كبير للعب مع المغرب، خصوصاً أنه كيتابع مباريات أسود الأطلس عن قرب. لو قرر يلعب مع المغرب غادي يكون منافس شرس لحكيم زياش في الجناح الهجومي. وش تظن أنه يقدر يكون نجم المستقبل؟ 2 ريان شرقي، موهبة أولمبيك ليون اللي ما زال متردد. الكل كيعرف ريان شرقي، الفتى الذهبي لأولمبيك ليون اللي عنده مهارات استثنائية وكي يعتبروه واحد من أفضل المواهب في أوروبا. ولكن المفاجأة هي أنه ما زال متردد بين فرنسا والمغرب. الركراكي تواصل معاه، وهذا الشيء يعني أن الضغط كاين على الاتحاد المغربي باش يقنعوه. لو اختار المغرب غادي يكون عندنا مايسترو خط وسط خارق. وش تتوقع أنه يقرر يلعب مع أسود الأطلس قريباً؟ 3 إسماعيل الغزواني، موهبة تشيلسي الخفية. عدد قليل من الناس كيعرفوا إسماعيل الغزواني، ولكن هذا اللاعب المغربي اللي كيلعب مع شباب تشيلسي كاين عليه العين فالبريمير ليج. المنتخب الإنجليزي مهتم بيه، ولكن الأخبار كتقول إن عائلته باغية يشوفوه بقميص أسود الأطلس. لو انضم ممكن يكون واحد من أبرز المدافعين المغاربة الجدد. وإيش تشوف إنه يمكن يعوض نايف أكرد فالمستقبل؟ 4 ياسين العياري، الأسد القادم من الدوري الإنجليزي. ياسين العياري لاعب مغربي سويدي، ولكنه تألق مع برايتون في البريمير ليج بطريقة خرافية. سويد لعب مع منتخب السويد للفئات السنية، ولكن عنده إمكانية اختيار المغرب بسبب أصوله. مدرب برايتون قال عنه: لاعب مستقبلي رائع. لو قرر تمثيل المغرب غادي يكون عندنا وسط ميدان قوي بالزاف. 5 إلياس سيباوي، موهبة بلجيكية قد تصدم الجميع. إلياس سيباوي واحد من النجوم اللي كيلعبوا مع أندرلخت البلجيكي، وبدأ كيجلب الانتباه بسرعة. الصحافة البلجيكية كتهضر عليه كواحد من النجوم المحتملين للمنتخب البلجيكي، ولكن كاين أخبار تقول أنه يميل لاختيار المغرب. وش تتوقع يكون المفاجأة الكبيرة فاللائحة المقبلة لوليد الركراكي؟ ماذا يعني هذا للمغرب؟ هذا اللاعبين عندهم مستقبل مشرق، ولو جاوا للمنتخب المغربي غادي يزيدوا القوة ديال الفريق بالزاف. تخيل خط وسط في شرقي وبن الصغير، دفاع قوي مع الغزواني، وهجوم ناري بأسماء شابة. وش كتشوف أن هاد اللاعبين خاصهم يختاروا المغرب ولا منتخبات أوروبية؟ وش غادي ينجح الركراكي في إقناعهم ونجمع فريق مرعب؟ جاوبونا في التعليقات وبارتجيوا الفيديو مع أصحابكم باش نوصلوا هاد المعلومات لأكبر عدد ممكن. وما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلكم الأخبار الحصرية عن الكرة المغربية. معاكم حتى الفوز بكأس إفريقيا.